واي ماشين ليرنينج؟ زي ما قلنا في الانترودكشن، احنا علشان نحل الانتليجنس تاسكس ممكن نحلها باستخدام رول بيزد ميثودز اللي هي الاف ايلس كونديشنز، ولقينا انه صعب جدا ان احنا ننكود كل الانبوت اوتبوت ريليشنز، وان كان ده حل موجود اوريدي ولكن ما اثبتش نجاحه بقوه. وهنا ظهرت النيد للماشين ليرنينج. الماشين ليرنينج هي probabilistic algorithms، بمعنى انه الريليشن ما بين الانبوت والاوتبوت مش deterministic، يعني ما هياش governed by a known relationship، ولكن هي probability اكتر منها deterministic او deterministic relationship، وعشان كده بيسموها stochastic algorithms. المين ايديا هو ان احنا we are learning from sample data. ليه sample؟ لانه no way ان احنا نقدر ان احنا نجيب كل الداتا اللي في الدنيا لاي problem عندنا. زي ما شفنا example face recognition مثلا، ف لو خدنا التراديشنال واي هنلاقي انه تعالوا نحاول نحل البروبلم دي بطريقه نايف. ان احنا هنقول ايه، احنا هنبص على الفيس لينث او الايمج لينث والايمج ويدث، وهنحط سم رول لو اللينث والويدث في certain threshold او within certain range هنقول ده الفيس بتاع فلان، ولو هي في رينج تاني هنقول الفيس بتاع حد تاني، وهكذا. طبعا الحل ده يعني رغم بساطته ولكن ممكن يشتغل لو الايمجز اللي عندنا اللينث والويدث بتوعها مختلفين لكل شخص بنحاول ان احنا نكلاسيفاي الايدنتيتي بتاعته. لو هنعمل ماشين ليرنينج، لو هنحول البروبلم لماشين ليرنينج، فالبوكس اللي كنا بنحط فيه الاف كونديشن بتاع اللينث والويدث هيتحول لبلاك بوكس، وهنبقى المطلوب مننا ان احنا لكل صوره هنقيس اللينث والويدث بتاع الصوره دي، وهنبروفايد الترو ايدنتيتي بتاعت الشخص اللي في الصوره. ده كل اللي مطلوب من الديزاينر. لكن ناخد بالنا انه مطلوب منه في الاول انه يقول انه البست فيتشرز او البست ميجرمنتس اللي هياخدها لكل صوره هي اللينث والويدث. طبعا زي ما قلنا في البدايه ده نايف تشويس، وطبعا مش هيشتغل مع كل الصور اللي في الدنيا. اللينث والويدث هنا هما الفيتشرز في الحاله دي، وبالتالي في الماشين ليرنينج زي ما قلنا في البدايه انا مطلوب مني ان انا احدد الفيتشرز، ولكن مش مطلوب مني ان انا احط الاف كونديشنز او كل الجوفرنينج ريليشن شيب، ولكن دي هتبقى ليرند من داتا كتير. الماشين ليرنينج فيها two main categories or two main types of problems بنحلهم. اول problem هي الريجريشن بروبلم. example على الريجريشن بروبلم، خلينا نقول انه احنا عندنا some statistics عن الكار برايسز، ولكل كار برايس انا عارف الهورس باور بتاعت العربيه دي، وعندي شويه ارقام، وبعدين حد طلب مني قال لي انا في عربيه الهورس باور بتاعها كذا، دي سعرها ممكن يكون كام. لو احنا ماشيين رول بيزد ميثودز او سيرش ميثودز، فالالجوريثم هيفيل، لانه هو البرايس الجديد او الهورس باور الجديد المطلوب ده انا ما عنديش في الداتا بيز بتاعتي اي هيستوري او اي statistics هو السعر المقابل ليه كام. وبالتالي احنا محتاجين كيرف فيتنج او انتربوليشن علشان ان احنا نطلع القيمه اللي بتاعه الكار برايس اللي في النص، وده اللي احنا بنقول عليه ريجريشن بروبلم. واضح جدا ان البروبلم دي الاوتبوت بتاعها continuous variable، لانه الكار برايس ده continuous. اكزامبل تاني زي الستاتستكس اللي احنا شفناها في الاول خالص، لو احنا عندنا زي الويب سايت اللي احنا اتكلمنا عليه في بدايه الكورس، عندنا الجوب سالاريز مثلا، والجوب سالاريز دي عندنا داتابيس كبيره جدا بتقول لي كل جوب الدومين بتاعها ايه، اللوكيشن المكان الجوب دي فيه، الجريد بتاعه الخريج مثلا عشان يشتغل في الجوب دي كانت ايه، والداتا دي كلها اقدر ان انا استخدمها انه حد بيعمل سيرش على نيو جوب، ايفن لو الجوب دي مش عندي في الداتابيز اقدر ان انا ابريدكت الاوتبوت بتاعها باستخدام الريجريشن.
الريجريشن بروبلم مش شرط زي ما احنا شايفين في الاكزامبلز دي، مش شرط تكون مبنيه على فاكتور واحد او بلغه الماشين ليرنينج على فيتشر واحده. فالفيتشرز هي ايه؟ في حاله الكار برايسز والهورس باور، الفيتشر هي الهورس باور. في حاله الجوب سالاريز فانا عندي اكتر من فيتشر ببني عليها البريدكشن بتاعي، اللي هي الدومين، اللوكيشن، الجريد. فممكن يبقى عندي اكتر من فيتشر ببني عليها الاوتبوت بتاعي. في كل الاحوال الاوتبوت كونتينيوس فاريبل. لو جينا نبص على الماثماتكس بتاعه البروبلم دي هنلاقي انه في اسماء كتير جدا في الماث للبروبلم دي. كيرف فيتنج، ريجريشن، in general هي function approximation. هو انا عايز اتعلم فانكشن بتماب input x لاوتبوت y. الفانكشن دي هي ممكن تكون كيرف انا بعمل له فيتنج على داتا عندي. الداتا دي زي ما اتفقنا في الاول هي سامبل داتا، يعني هي مش كل الداتا اللي موجوده في الدنيا، وبالتالي الكيرف اللي انا هعمل له فيتنج ده متوقع انه يبقى فيه ايرور. عشان كده الاوتبوت اللي انا بعمل له بريدكشن ده probabilistic، يعني زي ما احنا شايفين الواي مش بتساوي some function of x، لا هي y بتساوي function of x or phi of x plus some error. الايرور ده انا ممكن اعمل له estimation من السامبل داتا اللي عندي. في الغالب احنا بيبقى الاوبجيكتيف بتاعنا ان احنا نمينيمايز المين سكويرد ايرور، يعني لكل اكزامبل في السامبل داتا انا بميجر الديستانس ما بين الاكزامبل ده والكيرف اللي انا عملت له فيتنج. في الاكزامبل اللي قدامنا ده هو الكيرف هو عباره عن ستريت لاين، وبعمل سكويرنج لده، والسمشن بتاعه هو ده اللي انا عايز اعمل له مينيمايزيشن. البروبلم الثانيه في الماشين ليرنينج بتحاول تحلها هي بروبلم الكلاسيفيكيشن. وهنا الفاريبل الاوتبوت فاريبل اتقلب من continuous variable ل discrete variable. الفرق هنا هو لو خدنا اكزامبل، بدل ما انا عايز ابريدكت الكار برايس انا عايز ابريدكت الكار كاتيجوري. يعني هي البرايسز دي بدل ما هي هطلع رقم انا هقول ايه هي لو كاتيجوري، ايكونوميكال كاتيجوري، هاي كاتيجوري، اور بريميوم اند اور هاي اند. فعلى حسب الكاتيجوري دي على حسب ما هطلع الاوتبوت بتاعي. الكاتيجوريز دي ممكن تبقى باينري، ودي السمبلست كيس، يعني لو اور هاي، وبالتالي لو عملنا لها كوانتايزيشن بارقام فهي 0 يا 1، او ممكن تبقى مالتي كاتيجوريز، يعني زي ما الاكزامبل بيقول ايكونوميكال، لو، ميديوم، هاي، بريميوم، واكتر من كده. انما الاوتبوت فاريبل في كل الاحوال هو discrete variable مش continuous. طيب ايه الفرق؟ الفرق هنا البروبلم تحولت من function approximation ل classification problem. احنا ما زلنا بنحاول نستيميت function، ولكن الايرور هنا ما عادش هو المين سكويرد ايرور ما بين الاكزامبلز واللاين اللي احنا بنعمل له فيتنج. ليه؟ لانه احنا بنحاول نجيب بدل كيرف بنحاول نجيب حاجه اسمها decision boundary. الديسيجن باوندري هنا معناه ان انا عايز اجيب فاصل ما بين تو كلاسز لو احنا بنتكلم على الكيس اوف باينري كلاسيفيكيشن. الفاصل ده هيبقى احسن حاجه في الدنيا لو بيفصل ما بين التو كلاسز، بحيث انه مفيش ولا اكزامبل من كلاس 1 واقع في الريجن بتاعه كلاس 2. في الحاله دي قد يكون المين سكويرد ايرور اللي اتكلمنا عليه في حاله الريجريشن كبير، ولكن ما زال الايرور بتاع الكلاسيفيكيشن زيرو. ليه؟ لانه كل الاكزامبلز وقع على الناحيه المطلوبه من اللاين. في الحاله دي احنا بتبقى ما زلنا بنستيميت probability density function، ولكن الايرور نفسه اختلف. احد الاسماء للكلاسيفيكيشن ممكن نقول discrimination او discriminative function. في كلا الحالتين سواء كلاسيفيكيشن او ريجريشن احنا بنحاول نمينيمايز some sort of error، والايرور ده لما بنيجي نمينيمايزه بنمينيمايزه على كل السامبل داتا اللي عندنا.
المينيمايزيشن بتاع الايرور ده دي اوبتمايزيشن بروبلم، فبالتالي انا عايز اعمل مينيمايزيشن للايرور، وده equivalent بالظبط اكني بحاول اماكسمايز البروبابيلتي اوف getting a correct output given الانبوت. الديسيجن باوندري او الكلاسيفاير بلغه الماشين ليرنينج مش شرط يكون لينير، زي ما في الريجريشن احنا بنفيت كيرف، الكيرف ده ممكن يبقى لينير او نون لينير، برضه في الديسيجن باوندريز احنا ممكن يبقى عندنا لينير ديسيجن باوندري او ان جنرال هو لينير، هو بلين، او نون لينير ديسيجن باوندري زي الاكزامبل اللي قدامنا. فبالتالي هنا احنا عندنا سيركل اور اليبس ان جنرال، فاي حاجه جوه الاليبس بتبيلونج لكلاس 1 مثلا او الكلاس الاخضر، واي حاجه بره الاليبس بتبيلونج للكلاس الاحمر. في الاكزامبل ده هنلاقي انه مش شرط ان احنا نحصل على زيرو ايرور، يعني هنلاقي في بوينتس مثلا خضراء ما زالت بره الاليبس او بره السيركل، وهنا بيدخل معانا الاكسبتد ايرور، او امتى نقول ان الالجوريثم ده او الكلاسيفاير ده كويس او وحش. مش شرط يوصل لزيرو ايرور، وهنلاقي بعد شويه انه احنا ساعات الديزايرد ان هو ما يوصلش لزيرو ايرور عشان ما يحصلش بروبلم هنتكلم عليها بعد شويه اللي هي بروبلم الاوفر فيتنج. ازاي التو تايبس اوف بروبلمز دي بتتحل، او ازاي الماشين ليرنينج بيشتغل؟ فالاشهر مود او اشهر طريقه الماشين ليرنينج بيوبريت بيها هي السوبرفايزد ليرنينج او الانوتيشن. في الطريقه دي بنلاقي انه احنا عندنا تو فيزز، في فيز بنسميها التريننج فيز، ودي بتحصل على تريننج ماشين باورفول كمبيوتر، وفيز تانية بنسميها الديبلويمنت فيز، ودي بتحصل على كمبيوتر مش لازم يكون بنفس قوة الكمبيوتر اللي حصل عليه التريننج، وإن كان في بعض الحالات محتاجين برضو ما زلنا كمبيوتر بقوة معينة ولكن مش زي التريننج ماشين. طيب في حالة التريننج الليرنينج بيحصل كالآتي: بيبقى عندنا داتا كتير جدا، بيج داتا، ولكل اكزامبل او لكل انبوت في الداتا دي عندنا الترو او الديزايرد اوتبوت بتاعها. يعني لو خدنا الاكزامبل بتاع الفيس ريكوجنيشن فعندنا كل ايمج والترو ايدنتيتي بتاعتها، وبعدين بيبقى عندنا تشويس من اتنين، يا اما ان احنا هنبيلد الالجوريثم فروم سكراتش، هنبتدي التريننج فروم سكراتش، فبنبتدي من راندوم بارامترز خالص ونبتدي ايه انه الالجوريثم يتعلم فروم سكراتش، او انه في حد ابتدى قبلنا ببري تريند الجوريثمز او بري تريند نتوركس، فممكن نبتدي نستخدمها ونعمل حاجه اسمها فاين تيوننج على الداتا اللي عندنا. بيحصل ليرنينج سايكلز كتير جدا لغايه لما الالجوريثم بيحقق تريننج ايرور اكسبتد، ساعتها بناخد الالجوريثم زي ما هو او التريند نتورك ونعمل لها ديبلويمنت. في الديبلويمنت الاوتبوت هو الريليشن شيب هو ان احنا بندخل انبوت وبنحصل على الاوتبوت، زي في حاله الفيس ريكوجنيشن مثلا بندخل نيو ايمج والالجوريثم او النتورك بتطلع لنا الايدنتيتي بتاعه الشخص اللي في الايمج ده.